النهارده هنتكلم يا اولاد عن روبوتس. روبوت اللي هو الانسان الايه؟ الآلي. روبوتس عامة يا اولاد هي روبوت for any machine can work by itself. ممكن programmed انها تبرمج to work. مش لازم بقى الروبوت يعني اللي بيمشي يعمل كده بايديه، لا مش لازم. الروبوت any machine can be programmed، ممكن تبرمج to work by itself. I can consider it as a robot. طيب this thing what it uses، بتستخدم the latest technology، تستخدم اللي هي احدث تكنولوجي. تكنولوجي ماشي، اللي بيجي منها كلمه تكنولوجيكال، اللي بيجي منها كلمه تكنولوجيست. ادي كلمه تكنولوجي. تكنولوجي اللي هي تكنولوجيا بس. يعني لما اقول مثلا يا اولاد معايا ده النوم بتاعها روبوتس يوز، بتستخدم the latest احدث تكنولوجي. اهي كلام سليم كده. اما اقول مثلا ايه؟ we need، احنا محتاجين technological awareness، الوعي التكنولوجي، صفه توصف الشيء. اما التكنولوجيست ده يا اولاد ده الشخص. قول لي استنى مستر محمد، مش دي بس، اي علم في كلمه است عايز الشخص او العالم او المتمكن فيه، زي كلمه بيولوجيست، ساينتست، وهكذا، العالم المتمكن في الكلام ده. فقلنا ان الروبوت بتستخدم ذا ليتست تكنولوجي. some people، بعض الناس يا اولاد need to travel to many countries to know about the latest technology. So you need to go abroad. انك تطلع الى الخارج، go abroad. وفي بعض الناس بدل ما جو ابرود جو اونلاين، يدخل على النت، جو اونلاين. انا بس بقول على التعبيرات ده يبقى جو ابرود. وفي بعض الناس يا اولاد اسف نكمل كلمه جو ابرود دي. استنى يا مستر محمد، يبقى انا عندي كلمه ابرود، عندي كلمه برود، عندي كلمه بورد. ابرود في الخارج، برود يعني واسع او عريض، بورد لوحه وسبوره. يعني بمعنى صح يا اولاد he has، هو عنده برود، ممكن اقول شولدرز، اكتافه عريضه، جابها مع حاجه ماديه. ممكن يقول لي برود نوليدج، معرفه عريضه او واسعه، جابه مع حاجه، يبقى حاجه ماديه او حاجه معنويه. يعني مستر محمد هاز برود شولدرز، اكتافه عريضه، حاجه في العرض. مستر محمد هاز برود نوليدج، اتمنى يعني من الله ان يكون عندنا برود نوليدج لو معرفه واسعه او عريضه. تعالى كلمه بورد، يقول لك هنا هي بوت، هو اشترى سكينج بورد، لوح تزلج. طب لو قال لي ايه؟ all the passengers، كل الركاب are on board كده يعني على متن الطائره او السفينه، الحاجه اللي هيركبوها هو on خلاص راكب فيها وبتاع. كل ده مع كلمه بوت او برود. some people قلنا need to go online او to be connected to the online. طيب اذا يا ولاد عشان to go online او to know، عشان اعرف about knowledge you must be familiar with على درايه بيه. اوكي طيب familiar to معروف لي ازاي؟ يقول لك هنا you should أنت يجب be familiar with the latest technology. familiar with يعني على دراية بيه. ممكن أجي أقول هنا يا أولاد إن على سبيل المثال Syrian food، الطعام السوري is familiar to Egyptians. معروف عند المصريين. يبقى Egyptian familiar to معروف عند فلان، مألوف عند فلان. اما familiar with على درايه بيه، لازم تبقى على درايه بيه the latest technology. طيب some people have different opinions، عندهم آراء مختلفة
about the most important invention، اهم invention اللي هي الاختراعات. Some people said، بعض الناس قالوا ان GPS is the most important. الناس قالوا كده، قالوا ان الجي، ناخدها الناحيه دي. طيب قالوا ان الجي بي اس هو the most important invention، اهم اختراع اهو is the most important، اهم invention، اختراع. طب بيساعد في الجي بي اس يا اولاد؟ او الاول هو اختصار لايه؟ ده يا اولاد اختصار لايه؟ جلوبال بوزيشننج سيستم. جلوبال بوزيشننج سيستم يا اولاد، اللي هو نظام تحديد المواقع العالمي. يبقى اذا انا عندي كلمه بوزيشن، موقع او مكانه، في عندي كلمه لوكيشن، موقع، في عندي كلمه سايت، موقع. طب نشوف ايه الحكايه كده يا اولاد، شوف الحكايه دي يا اولاد. اول حاجه بوزيشن، شوف بقى بوزيشن دي ايه. اقول هنا كده احمد plays in a good position، بيلعب في مركز كويس. يبقى بوزيشن كده موقع لعيب في الملعب. اتنين، يقول لك هنا he has، هو عنده good social position، مكانة اجتماعية. ثلاثة، he has great position in work، في العمل. مكانتك في الشغل، مكانتك في العمل. سوشيال بوزيشن، مكانتك الاجتماعيه. فاينانشال بوزيشن، مكانتك الماليه، الى جانب موقع الشيء الثابت، موقع الشيء المتمركز فيه. اما لوكيشن، اسف لا ده لسه ليها حاجه كمان، نقول كده ذا سولجرز، الجنود positioned that they can see the enemy. بوزيشن كده يعني ايه؟ اتخذ موقع، وضع في موضع، تنفع فيرب او فعل يعني. طيب اما لوكيشن، موقع على الخريطه. لوكيشن موقع على الخريطه او موقع تصوير. لما اجي اقول لك مثلا هنا what is the exact location، الموقع الاساسي او المحدد of the island، للجزيره. اهي وكلمه لوكيشن تنفع موقع تصوير. اما سايت، موقع على النت او موقع اثري، يتقال عليه كلمه يا اولاد ايه؟ سايت، رغم ان كلهم موقع لكن كل واحده مختلفه عن الايه؟ عن التاني. كلام سليم كده؟ ده اولاد معنى الجلوبال بوزيشننج سيستم اللي هو جي بي اس. طيب الجي بي اس بيساعدني على ايه؟ بيساعدني على نافيجيشن. نافيجيشن اللي هي نافيجيشن اللي هي الملاحه. وعندي كلمه نافيجيت، وعندي كلمه نافيجيتور. يبقى النافيجيشن الملاحه، نافيجيت اللي هي الايه؟ اللي هو هناخد لها كذا حاجه، الملاحه، المعروف، تعرف الاتجاه، المكان. يبقى هنا to navigate you need، انت محتاج to be familiar with GPS. ايه ده الاستاذ محمد جاب التعبيرين عشان نافيجيت تعرف الطريق، عشان يبقى نافيجيت هنا بمعنى ايه؟ يعرف الطريق، الاتجاه للطريق. you need to be familiar with، تبقى على درايه بيه جي بي اس. وادي جت familiar with. يقول هنا sorry اسف sorry I didn't navigate what you said. هنا navigate يا حبايبي بمعنى understand، didn't understand، ما فهمتش اللي انت قلته. ونافيجيت تنفع اللي هو الملاحه او الابحار. طيب نافيجيتور، البحار، الملاح نفسه، الشخص يا اولاد. ممكن يقعد تقول ما تسمعها كلمه نافيجيتور تقول بس يا مستر محمد يبقى ده البحر. لا يا فندم، لا نافيجيشن الملاحه لكل حاجه، في الملاحه البريه، الملاحه البحريه، الجويه، هو الارشاد للطريق. والنافيجيتور هو الشخص اللي كنترول، اللي دايركت بيوجهك.
بتشوف ولاد سباقات الرالي يا اولاد، سباقات الرالي بتعمل في الصحراء، تلاقي واحد قاعد على العربيه وفي واحد قاعد جنبيه متسابق تاني ماسك جهاز كده الاتجاه. الراجل اللي ماسك جنبيه ده النافيجيتور بتاعه، النافيجيتور الملاح اللي بيرشده، وممكن نافيجيتور يبقى الجهاز نفسه بنسميه نافيجيتور، الجهاز اللي بيساعدك ان انت ايه تعرف. ونافيجيت قلنا تيجي بمعنى احيانا بمعنى ايه يا اولاد؟ اندرستاند بمعنى ايه؟ يفهم. كلام سليم كده؟ كويس. اسمعوا جميله التبايه اهو. طيب صار يا اولاد بعض الاشياء دي بتحتاج معايا ابلكيشن، صح يا استاذ محمد؟ ابلكيشن اللي هو التطبيق، التطبيق اللي بتنزلوه يا اولاد ابلكيشن. يا استاذ محمد ابلكيشن دي تطبيقه بس؟ لا يا فندم، ده تنفع كمان طلب تقدم الوظيفه. يجي اقول لك هنا to apply for a job، عشان تقدم لوظيفه you need، انت محتاج to send، تبعت application form اللي هو استماره الايه؟ التقدم، استماره التقدم بتاعتك. يبقى كده طلب تقدم الوظيفه. يعني to use عشان تستعمل GPS you need، انت محتاج special application. وابلكيشن كده اللي هو اب، اقدر اختصرها. انما ابلكيشن بمعنى وظيفه، طلب وظيفه، ما لا تختصر يا اولاد. لكن ابلكيشن بمعنى تطبيق على الموبايل او على النت اقدر اختصر كلمه ايه؟ اب او ابليك. ماشي. تعالوا بقى نشوف يا اولاد عندي لكلمه ابلاي دي، بس عشان اوسع مكان على البورد قبل ما نشوف كلمه ابلاي. هل ده يا اولاد في اي مشكله؟ بروبلم؟ اوكي، بعضنا كده شايف في اي مشاكل؟ مفهوم ده؟ طبعا. وحبايبي الحلوين عرفوا بقى حاجه، انا عشان احل دلوقتي يا مستر محمد مش هركز معاك ان النافيجيشن معناها ملاحه وبس، لا، في نافيجيت يفهم، في نافيجيت يتجه لطريق، يعني الحاجات الخاصه دي يبقى لكم. طبعا زياد قال اوكي. اين باقي الشعب؟ اين باقي الشعب؟ زياد اوكي. فريده قالت اوكي تمام. اوكي فريده تمام كده. ها، اين انت يا يوسف؟ يوسف اين انت؟ لا اراك امامي يا فتى. ها، I'm here. شكرا يا يوسف، نورت المحكمة يا يوسف. تعالوا نشوف دلوقتي كلمة أبلاي دي ونشوف راحت فين. طبعا هنمسح البورد، بنمسح بمنديل عشان الأستاذ محمد مش جايب لنا بشاورة، مشاهدكم عليه. الأستاذ محمد المدير بتاعنا مش جايب لنا بشاورة يا جماعة، نعمل ثورة. وطبعا يا أولاد من هنا مبادرة بشاورة، اتبرعوا ولو بجنيه عشان تجيب بشاورة. استاذ محمد اول ما قلنا اتبرع يا اولاد راح مطلع البشاوره، واخدين بالكم؟ كان بيوفرها. اول ما قلنا اتبرع ولو بجنيه راح مطلعها. طيب تعالوا بقى نشوف. تعالوا نشوف يا اولاد ابلاي عملت معانا ايه. ابلاي يا اولاد اول حاجه، ابلاي بمعنى يطبق. في عندي ابلاي تو يجيب بعديها كمباني، بلاش كمباني، بليس المكان، يجيب بعديها بيرسون الشخص. في ابلاي ان يجيب بعديها طريقه التقدم. وقلنا ابلاي فور يتقدم يجيب بعديها الاسم الايه؟ الوظيفه بتاع معاليك. يعني يقول لك هنا he applied for a job كوظيفه as a teacher كمعلم. اما apply to نقول هنا he applied، هو تقدم to university للجامعه. ممكن اقول بدل university he applied to the company. اوكي، ممكن اقول هنا he applied to the manager. manager يا اولاد اللي هو المدير طبعا. اوكي، وممكن اقول he applied، هو تقدم in writing كتابيا، يعني الراجل بعت طلب مكتوب. او كان ممكن اقول in person. in person كده بمعنى شخصيا، جاب نفسه، جاب شخصه، جاب ذاته. ده معنى كلمه يا ولاد برضه ايه؟ كل ده في ابلاي. اوكي، ابلاي بقى يطبق. نقول هنا children، some children، بعض الاطفال مثلا can't apply، ما بيقدرش يطبقوا
what they learned اللي هم اتعلموا. اوكي يا شباب، ادي نقطة.